بينما جالس كنتفرج في واحد الفيلم القصه ديال ثلاثه الجنود من سلاح الطيران الحربي الامريكي. الاسم ديال الفيلم انفنسبل. اللي تم انتباهي هي واحد لاسين ديال ثلاثه الجنود حاصلين في البحر بلا ما بلا ماكله. وما دحوا عليا بزاف ديال التساؤلات، كيفاش غيقدروا يعيشوا والمشكل غيعيشوا الا بقاو يشربوا الماء ديال البحر فقط. والسؤال اللي ما لقيتش ليه جواب هو اصلا علاش الماء ديال البحر مالح. معكم مروان مقدم قناه فهمها بالدارجه. الحلقه ديال هذا النهار علاش الماء ديال البحر مالح. هاد النبته اللي قدامنا الاسم ديالها البونزاي. الا خوينا عليها الماء العادي ما غيوقع عليها حتى شي حاجه، ولكن المشكل الا خوينا عليها ماء ديال البحر او ماء مالح شنو غيوقع عليها؟ غتموت. علاش؟ نشرح لك واحد الظاهره اللي هي حلقه الوصف في الموضوع ديالنا كامل، اللي هي ظاهره النفاذيه. بكل بساطه هي انتقال الماء من الوسط اقل تركيز للوسط اكثر تركيز. البونزاي علاش غادي تموت؟ لان بكل بساطه الوسط ديال الماء المالح اكثر تركيز والوسط ديال البونزاي وسط اقل تركيز. يعني ظاهره النفاذيه كما شرحنا من قبل، الماء غادي يخرج لنا من البونزاي ويبقى يمشي لنا للماء المالح، وغادي تخسر بزاف ديال الماء وما عادش تقدر دير لنا التركيب الضوئي اللي محتاجه ليه الجزيئات ديال الماء بزاف، ومن بعد غادي تدبال وغادي تموت. ولكن كاين واحد النوع كيقاوم الملوحه في المياه ديال البحر، بحال واحد النوع ديال الشجر الاسم ديالو المانغروف، واللي هو واحد الشجر كاين في المناطق الاستوائيه. هاد النوع كيستعمل واحد الطريقه باش يقاوم الملوحه في المياه ديال البحر. الطريقه الاولى وهي كيتحكم مزيان في مرور الماء في الجذور، حيت كتسد المسام ديال الغشاء البلازمي بماده شمعيه كتسمى السوبرين، وكتمنع الظاهره اللي شرحناها من قبل، ظاهره النفاذيه. ومن بعد كتخلي الماء والملح يتجمعوا حول الجدار ديال الجذور، وكتخلي فقط عنصر الماء بالدخول بالمساعده ديال واحد القنوات مائيه اللي الاسم ديالها الاكوابورين. وفي حاله النبته الا احتاجت للايونات كتدوزها من مضخات ايونيه سبيسيال لهذا العمل، اللي كيخلي الجذور كتحكم مزيان في امتصاص الماء على حده وامتصاص الايونات على حده اخرى. وفي واحد الدراسه تبين ان واحد الانواع ديال المانغروف كتوصل حتى 99% ديال الفلتراسيون ديال الملح. وبالنسبه للملح اللي كيدوز بنسب متفاوته للنبته كتخرجوا على مستوى الاوراق او كتخرجوا على مستوى جذع الشجره، لدرجه ان بعض المختصين صنعوا اله تحليه المياه انطلاقا من شجره المانغروف سموها جهاز المانغروف الاصطناعي. نخلي لكم هذا الارتيكل في صندوق الوصف. ولكن السؤال اللي كيهمنا، ثلاثه الجنود واش غيقدروا يعيشوا الا بقاو كيشربوا الماء ديال البحر لمده طويله؟ لذا غنحاولوا نشرحوا الامور على النحو الفيزيولوجي. الماء ديال البحر فيه كميه عاليه من الملح، 4% من البحار والمحيطات كتكون على شكل ملح، 9 الغرامات ديال الملح في اللتر الواحد على شكل مواد مذابه، صوديوم، كلور وسلفات. شنو غيوقع في الجسم ديالك الا شربتي هذه الكميه العاليه من الماء المالح؟ اولا الماء فيه تقريبا 4 الاضعاف نسبه الملوحه اللي كاينه في الدم. اذا الظاهره اللي شرحناها من قبل ديال النفاذيه غتكون من الخلايا ديال الانسان للشعيرات الدمويه والعروق، ومن بعد غادي تطرح على شكل بول. يعني الخلايا غتخسر الماء والسوائل بزاف وغتبقى كتكمش، ومن بعد غيموتوا شويه بشويه حتى يموت النسيج الخلوي كامل، وبالتالي كتسبب لنا تلف في الاعضاء والنظام ككل كيتعطل. هذا من جهه. من جهه اخرى الصوديوم اللي كيكون في الدم الجسم كيحاول يخرجه من السوائل على شكل بول مرورا بالكلاوي. يعني الكلاوي خاصها بزاف ديال السوائل باش تطرح الصوديوم على شكل بول. كتبول كميه من الماء اكثر من اللي كتشربوا. مثلا الا شربتي كاس ديال الماء خاصك تبول 4 الكيسان من السوائل، وهذا كيتسبب جفاف في الجسم. هذا الشيء اللي كيبان لينا ان الجنود ولات البشره ديالهم ناشفه بزاف والجسم ديالهم ولا هزيل. الجسم يحاول يعوض فقدان ديال هاد السوائل كامله بزياده ضربات القلب، وكيضيق الاوعيه الدمويه، وهذا الشيء باش يحافظ على الضغط الدم والتدفق ديالو للاعضاء ديال الجسم كامل. ولكن الا الجنود زادوا بقاو كيشربوا الماء مالح غيتزاد عنصر الصوديوم في الدم بنسبه كبيره، واللي يخلي الدم ثقيل بزاف ويتحرك بصعوبه، واللي يخلي الدماغ والاعضاء يوصلهم دم قليل. وهذا الشيء اللي كيتسبب في الدوخه والتقيه والاعضاء كاملين كيفشلوا وما يبقاوش خدامين، بالاضافه للكلاوي اللي كيعياو من الفلتراسيون ديال هذا الصوديوم والكلور. ومن بعد هذا الشيء كامل كيسبب لنا الموت. ولكن غيجي واحد يسولني يقول لي كاين بزاف د المخلوقات كتعيش في البحر وما عندهم حتى شي مشكل، انت غير كتخربق معلومات كامله خاطئه. بلا صياح نوضح ريلاكس خلاص. كاين واحد الظاهره كتسمى التاقلم الحيواني، لادابتاسيون انيمال،
اللي كتخلي الحيوانات كتأقلم وتطور راسها براسها باش تعيش في الوسط اللي هي فيه. مثلا الحيوانات والنباتات اللي في البحر ما كتقدرش تسيطر على النفاذيه في الخلايا ديالها بحال المانغروف، دونك الخلايا كيولي عندها نفس نسبه الملوحه مع الوسط اللي داير بها. الماء المالح في الخلايا كيساوي ولا كبر من الماء المالح ديال البحر. السلمون اللي كيعيش في المياه العذبه والمياه المالحه طور واحد التقنيه في الخياشيم ديالو كيستعمل واحد الخلايا كتسمى خلايا الكلوريد. الخلايا كتمنع الملح من الوصول للاعضاء وكتخلي الماء يدوز بحال الشكل ديال تقنيه المانغروف. كتدخل الماء وكدير ليه الفلتراسيون في الخليه وكتخرج الصوديوم والكلوريد والاملاح الاخرى عبر مراحل. نرجعوا للسؤال المحوري، علاش الماء ديال البحر مالح؟ اذا غنحاولوا نشرحوا الامور على الشكل الجيولوجي. بعد ما كتسقط الشتاء على الارض، هاد الشتاء كتكون حمضيه. السبب ديال الحمضيه ديالها هو ثنائي اكسيد الكربون اللي كيتخلط مع الامطار في الهواء، وكطيح هاد الامطار على شكل امطار حمضيه. من كيطيح هاد المطر على الصخور كيهرسها وكيطلق لنا الاملاح المعدنيه، وهاد الظاهره كتسمى بالنحت او ليروزيون اللي كتنفصل على شكل ايونات كلور، صوديوم الى اخره. هاد الايونات كتوصل للمحيطات عن طريق جريان الانهار والوديان. الانهار والجداول ديال الولايات المتحده الامريكيه فقط كتهز لنا 225 مليون طن من المواد الصلبه الدائبه، وفي العالم كامل كتهز الانهار 4 مليارات طن ديال الاملاح المذابه للمحيط في العام الواحد. بينت بعض الدراسات على ان المصدر ديال الملح في المحيطات هو بجوج المصادر. المصدر الاول هو الوديان والانهار كتجيبهم من الارض للبحار، والمصدر الثاني واللي ما كنتش اصلا انا عارفه هو الفتوحات ديال قاع البحر. المصدر الثاني هو كيجينا هاد الاملاح من عمق البحر، كتسرب المياه للشقوق في عمق البحر، ومع الحراره ديال الصهاره اللي كتكون عندنا في قاع المحيطات كتوقع تفاعلات كيميائيه وكيخرج الماء سخون بزاف من قاع البحر جايب معاه بزاف ديال الاملاح المعدنيه. الصوديوم والكلور واملاح اخرى هما من اكثر الايونات انتشارا في مياه البحر اللي كيعطيونا ملح الطعام. الصوديوم والكلور كيشكلوا تقريبا 85% من الايونات المذابه في المحيطات. وبالنسبه للبحار المعزوله كتكون اكثر ملوحه. علاش؟ لان المياه كتبخر وكتبقى فقط الاملاح اللي كتزيد من الكثافه ديال الماء، وهذا السبب كيخلي الناس جامي تغرق في البحر وكيخلي فيه الحياه جد مستحيله. هاد الاملاح كتبقى تراكم وتترسب في المحيطات. الكائنات البحريه كتستهلك شي براك، ولكن كتبقى بزاف الاملاح المعدنيه الاخرى مترسبه اللي كتزيد من الملوحه ديال المحيطات والبحار. كل هاد المعلومات اللي استعملتها غنخلي لكم المراجع في صندوق الوصف باش في الاخر ما يجي حتى شي واحد يقول لي بان هاد المعلومات خاطئه ولا المعلومات ديالك ماشي صحيحه. اللي عنده شي تساؤل ولا اضافه ولا معلومه بالمصدر ما يبخلش علينا، حنا هنا باش نفيدوا ونستافدوا في اطار الحوار بعيدا عن الجدال. مرحبا بالانتقادات ديالكم ومرحبا بالتشجيعات ديالكم. نخليكم تكملوا الموضوع ديالكم مع الاصدقاء ومع العائله ديالكم. كان معكم مروان من برنامج فهمها بالدارجه، وما ننساوش دائما نفهموها بالدارجه.